السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من سلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. هذه القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني بالاساس، وبالنسبه كذلك لي زيتيديون اللي كيقراو في لافاك اللي عندهم تخصص اقتصاد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله دونك لي ماتيماتيك فينونسيير. ومن بعد ما شفنا يعني في لي فيديو اللي سبق اللي طرحتهم دونك لانتيري سامبل ولي زانتيري كومبوزي. دونك الفيديو ديال اليوم غادي نحاولوا اننا نشوفوا هاد لا نوسيون ديال لو تو بروبورسيونيل ولا لي تو بروبورسيونيل et les taux équivalents. Alors tout d'abord on va essayer de faire un petit rappel par rapport à يعني par rapport à l'intérêt simple. وقلنا بان القاعده اللي استخدمناها في لي زانتيري سامبل قلنا بان لو توتال ديال لي زانتيري كيساوي لانتيري مضروب في البيريود ان. دونك طبعا اللي اول مره كيشوف معنا الفيديو كنصحوا انه يرجع يشوف الفيديو السابق الاول ولا الثاني اللي من خلاله كنا شفنا هذا المفهوم ديال لي زانتيري سامبل. دونك هذه هي القاعده. اذا كان عندنا مثلا ان كابيتال، دونك هنايا هذه القاعده فوقاش غادي نستعملوها. اذا كان عندنا ان كابيتال باغ اكزومبل دو 10000 درهم، هاد الكابيتال بلاسي باغ اكزومبل بور ان تو ديال 10% و لا ديوري ديال بلاسمون 4 ans. دونك اوتوماتيكمون التوتال ديال لي زانتيري شنو كيساوي؟ كنحسبوا يعني الانتيري ديالنا اي اللي هو كيساوي 10000 في 10%، يعني اللي كيعطينا 1000. دونك غادي نجيو هنا ونديروا 1000 ومن بعد البيريود 4، دونك غادي نضربوه في 4. دونك التوتال ديال لي زانتيري جينيري هو 4000. وقلنا واحد المساله مهمه هي ان لي زانتيري سامبل كنخدموهم غالبا في لي كريدي اللي هما قل من عام ولا عام، يعني كناخذوا داك الديلي ديال لومبران ولا ديال بلاسمون ولا ديال كريدي، يعني ملي كنكونوا قل من عام ولا عام فاحنا كنخدموا لي زانتيري سامبل. دوزيام بوين اللي كنا شفناه في فيديو سابق هو يعني لي زانتيري كومبوزي، وكنا درنا اون ديمونستراسيون مع ابليكاسيون كيفاش خرجنا داك لا فورمول ديال هاد لي زانتيري كومبوزي. وقلنا بان الفرق بين لي زانتيري سامبل و لي زانتيري كومبوزي هو ان لي زانتيري سامبل يعني كما لاحظتوا معايا في ليكزامبل القبيلاتي ملي حسبنا التوتال ديال لي زانتيري كومولي ولا جينيري، فاحنا خدينا غير الانتيري ديال العام الاولاني وضربناه في لو نومبر ديال لي بيريود. دونك ان ما كانوا عندنا 4 سنين، دونك ضربناه في 4. مي في لي زانتيري كومبوزي قلنا بان عام على عام فيما كنحسبوا لي زانتيري، دوك لي زانتيري كيتزادوا في الكابيتال وكنحسبوا عليهم لي زانتيري في العام الثاني عاوتاني، يعني داك لا فالور اكيز ديال العام الثاني كنزيدوا عليها لي زانتيري ديال العام الثاني باش كنحسبوا الفالور اكيز في العام الثالث اي انسي دو سويت. وبهذه الطريقه هذه دونك خرجنا بهذه لا فورمول بان لا فالور اكيز ديال ان كتساوي لا فالور دوريجين ولا الكابيتال مضروب في 1 زائد تي على بويسونس ان. دونك هذه هي لا فورمول اللي غادي نخدموها باش نحسبوا لا فالور اكيز. دونك عندنا لا فالور اكيز كتساوي لا فالور دوريجين ولا لا فالور اكيز في ان بيريود، دونك كتساوي الكابيتال مضروب في 1 زائد تي على بويسونس ان. وطبعا اذا تطرح عليكم السؤال وقال لكم حسبوا لا فالور دوريجين، اذا كانت عندنا لا فالور اكيز ومطالبين اننا نحسبوا الفالور دوريجين، فشنو غادي نديروا؟ تو سامبلومون غادي نعكسوا، يعني الفالور دوريجين شنو كتساوي الفالور اكيز مضروب في 1 زائد تي على بويسونس موان ان، وكذا اولا الكابيتال كيساوي الفالور اكيز في ان بعد ان بيريود يعني مضروب في 1 زائد تي على بويسونس موان ان. يعني خدمنا نفس لا فورمول، دونك هنا عكسنا غير لا فورمول. دونك بالنسبه لنا لو تو اول حاجه غادي نحاولوا نشوفوها في هذا الفيديو، دونك هذا المفهوم ديال لو تو ou les taux proportionnels. Donc la définition des taux proportionnels, je nous quand deux ou plusieurs taux sont dits proportionnels. Si on les applique pour la même durée, on aura le même intérêt généré. En général, on utilise ces taux proportionnels pour les intérêts simples. Avec les taux proportionnels, si on place deux capitaux égaux pour la même durée, on aura la même valeur acquise à intérêt simple. باش نفهموا هذه المساله هذه، دونك هنا كيقولوا لنا بان اذا كانوا عندنا دو ولا بليزيور طو، وهاد لي طو غادي نقولوا عليهم بانهم سو سون دي طو بروبورسيونيل، اذا طبقناهم pour la même durée on aura le même intérêt généré. par exemple اذا كان عندنا 12% هو لو طو انويل وكان عندنا 3% هو لو طو تريمستريال، فاحنا بالنسبه لنا 3% تريمستريال مع 12% انويل غادي نقولوا عليها
غادي نقولوا عليهم بجوج ce sont des taux proportionnels. علاش ce sont des taux proportionnels؟ حنا غادي نشوفوا في ان كا يعني ان اكزامبل كالكولي ملي اذا طبقنا يعني اذا حسبنا لانتيري مثلا كابيتال ديال 10000 درهم ضربناه في 12% غادي يعطينا 1200 درهم لانها 12% سي ان تو انويل دونك يعطينا 1200 درهم انويلمون. واذا خدينا لو ميم كابيتال وضربناه في 3% ولكن ما نساوش بان 3% راه تريمستريال وعندنا 4 ديال لي تريمستر في العام دونك غادي تعطينا ايغالمون 1200 درهم ديال لي زانتيري جينيري. هذا المقصود ديال لو طو بروبورسيونيل. القاعده ديال لو طو بروبورسيونيل سي تري سامبل. طو بروبورسيونيل شنو كيساوي عندنا هنايا لو طو انويل كنقسموه على النومبر دو بيريود. باغ اكزومبل كيما شفنا يعني هنا ناخذ ان اكزومبل ان كا كالكولي دونك كالكولي لو طو بروبورسيونيل تريمستريال او طو دانتيري انويل 12%. دونك عندنا لو طو انويل ديال 12% وهنا مطلوب منا اننا نحسبوا لو طو بروبورسيونيل تريمستريال. دونك شنو غادي نديرو تو سامبلومون ناخذ طو بروبورسيونيل كيساوي لو طو سور نومبر دو بيريود يعني طو بروبورسيونيل كيساوي 12% مقسوم على 4 دونك اوتوماتيكمون كيساوي 3%. واذا اذا طلبوا منا كذلك هنا نحسبوا لو طو بروبورسيونيل سيمستريال دونك شنو غادي نديرو غادي ناخذوا تو سامبلومون 12% وغادي نقسموه على 2 وغادي يعطينا 6%. واذا طلبوا منا ان طو بروبورسيونيل مونسيوال دونك غادي ناخذوا 12% ونقسموها على 12 وغادي يعطينا ان طو بروبورسيونيل مونسيوال دو 1%. دونك هنايا غناخذوا ان اكزامبل كالكولي. Donc, on a un capital de 10 000 dirhams est placé pour un an au taux annuel d'intérêt de 12%. On a un capital de 10 000 dirhams est placé pour une durée d'un an au taux de trimestriel de 3%. Calculé pour les deux placements les intérêts générés pour un an. Donc, كما شفنا قبيلاتي غناخذوا الاولاني دونك عندنا لا بيريود ان an اللي مطلوب منا دونك من 0 لواحد. دونك شنو غادي نحسبوا البلاسمون شحال غيتجينيراو لي زانتيري بوغ لو بروميير سيناريو. دونك غادي نديرو 10000 غادي نضربوها في 12% دونك هي 12200 باردون. والبلاسمون الثاني غادي ناخذوا 10000 غنضربوها في 3% وما ننساوش بان 3% راها تريمستريال وعندنا 4 ديال لي تريمستر في العام غنضربوها في 4 وغادي تعطينا كذلك 1200 درهم ديال لي زانتيري كومولي. دونك حنا عندنا لو طو غير تريمستريال ولكن ما ننساوش بان عندنا تريمستر 1 تريمستر 2 تريمستر 3 وتريمستر 4 اللي هو كنكملوا به العام. دونك هذا فيما يخص لو طو بروبورسيونيل. دابا غادي ندوزو لو طو ايكيفالون ولا لي طو ايكيفالون. وكذلك شنو غادي نقولوا بان deux ou plusieurs taux sont dits équivalents si on les applique pour la même durée on aura le même intérêt généré. En général on utilise ces taux équivalents pour les intérêts composés. alors هنا هذه المساله بغيتكم تركزوا فيها مزيان. قبيلاتي ملي شفنا لي طو بروبورسيونيل فلي طو بروبورسيونيل كنكونوا كنهضروا غير على لي زانتيري سامبل يعني ما نهضروش على لي طو ايكيفالون في لي زانتيري سامبل. دونك في لي طو بروبورسيونيل كنخدموهم غير في لي زانتيري سامبل ولي طو ايكيفالون كنخدموهم في لي زانتيري كومبوزي. دونك حنا ملي نكونوا مثلا عندنا واحد التمرين واللي غادي نخدموا فيه لي زانتيري كومبوزي اذا تطلب منا اننا نحسبوا لو طو ايكيفالون بروبورسيونيل فما عندها حتى معنى نورمالمون خصو تطلب منا اننا نحسبوا لي طو ايكيفالون. Donc, avec les taux équivalents, si on place deux capitaux égaux pour la même durée, on aura la même valeur acquise à intérêt composé. Donc, هنايا مسطر على هذه المسألة هذه. Donc, هذا الشيء كنخدموه غير في les intérêts composés. La formule كما شفنا مع les taux proportionnels, le taux équivalent شنو كيساوي ناقص واحد زائد كنفتحوا القوس واحد زائد t à la puissance واحد على النمبر de périodes. عندنا calculer le taux équivalent trimestriel au taux d'intérêt annuel de 12%. عندنا un taux d'intérêt annuel ديال 12% مطالبين أن نحسبوا le taux équivalent trimestriel. قلنا بأن عام في 4 ديال لي تريمستر. غادي نطبقوا القاعدة
هنا هذه القاعده اللي عندنا. دونك باش نطبقوها تي غادي نعوضوها ب 12% واحد على نومبر دو بيريود. قلنا بان شحال من تريمستر كاين في العام؟ كاينين 4 ديال لي تريمستر، دونك غادي نديرو 4. غادي ناخذوا الكالكولاتريس باش نحسبوا هاد لوطو. كالكولاتريس دونك غادي ناخذوا 1.12، دونك 1 زائد 12% هي 1.12 على بويسونس 1 على 4 هي 0.25. شحال غادي يجينا؟ غادي يجينا 1.02873. مي غادي نقصوا منه 1 غادي يبقى لنا هاد هاد لا فالور غادي نضربوها في 100 باش نعرفوا البورسونتاج. دونك لو طو ايكيفالون 2.87%. دونك هذا فيما يخص لو طو ايكيفالون، دونك 2.87%. غادي ناخذوا واحد ليكزامبل اللي هو غادي ناخذوا دو بحال ليكزامبل اللي شفناه في لي طو بروبورسيونيل. غناخذوا دو capitaux. Un capital est placé pour 2 ans au taux annuel d'intérêt de 12%. وعندنا un capital de 10 000 dirhams est placé pour une durée de 2 ans au taux trimestriel de 2,8737%. Donc, au مطالبين أننا نحسبوا calculer les deux pour les deux placements les intérêts générés pour un an. Alors, إذا خدينا بلي القاعدة ديال les intérêts composés. Donc la valeur acquise من بعد عامين شنو كتساوي؟ كتساوي لو كابيتال ديالنا ولا لا فالور دوريجين 10000 وغادي نضربوها في 1.12 على بويسونس 2. دونك شحال غادي تخرج؟ غادي ناخذوا كالكولاتريس باش نحسبوا هذه المساله. دونك خدينا كالكولاتريس. دونك قلنا غادي ناخذوا 10000 وغادي نضربوها نفتحوا القوس ديالنا نديروا 1.12 هنا على بويسونس 2 سدوا القوس ديالنا. دونك غادي تعطينا شحال لا فالور اكيز 12544. اذا بغينا نعرفوا هنا حنا مطالبين اننا نحسبوا لي زانتيغي جينيري. باش نحسبوا لي زانتيغي جينيري دونك غادي نحيدوا منهم لا فالور دوريجين اللي هي 10000 غير 10000. دونك شحال لي زانتيري جينيري في السيناريو الاولاني 2544. دونك بالنسبه للسيناريو الثاني عندنا لو ميم كابيتال اي بلاسي بور اون دوري دو 2 ans au taux trimestriel de 2,8737. دونك اذا خدينا هنايا الكابيتال عندنا اذا بغينا نحسبوا عاوتاني ننزلوا القاعده ديالنا غير هو ما ننساوش بان راه عندنا تريمستريال ان تو تريمستريال. وشحال عندنا حنايا المده اللي خصنا نحسبوا فيها 2 ans. دونك اذا خدينا شحال كل عام في 4 تريمستر هنايا كنهضروا على لا فالور اكيز من بعد 8 ديال لي بيريود. شحال لو كابيتال عندنا 10000 غادي نضربوه في 1.0287 وهنا علاش خديت 4 ديال لي شيفر من بعد لا فيرغول باش نوصلوا باش تكون كاينه بريسيزيون في لي كالكول. اس 8 غادي نشوفوا لوبيراسيون دو كالكول ديالنا. دونك غادي نديرو قلنا 10000 غادي نضربوها نفتحوا القوس نديرو 1.0287 على بويسونس 8 سود القوس ديالي ايتيغال دونك 12543.96. اذا باقيين عاقلين قبيلتي خرجت 12544. هنايا هذا هو لو طو ايكيفالون و ديال 12% انويل اللي حسبناه قبيلتي. وهنايا اذا كما قلنا في لا ديفينيسيون ديال طو ايكيفالون اذا بلاسينا لو ميم كابيتال بور لا ميم ديوري اللي هي هنايا 2 ans فاحنا فينالمون غادي نحسبوا على لي ميم زانتيري جينيري. دونك اذا زولنا 10000 فهنا عندنا 2544 اللي هما لي زانتيري جينيري. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. شفنا هذا المفهوم ديال لي طو بروبورسيونيل، شفنا المفهوم كذلك ديال لي طو ايكيفالون. اذا كان عندكم شي سؤال ما تنساوش انكم تخليوه في لي كومونتير فاحنا غادي نجاوبكم عليه ان شاء الله بحول الله. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف في هذا الفيديو. من هنا الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله نتمنى نلقاكم بألف خير.